Hi يا جماعة، أول شي رمضان كريم، ثاني شي لا تنسوا أبدا إنكم تصلوا وتقروا القرآن، بس كمان لا تنسوا تقولوا أستغفر الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، والله أكبر، واللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Okay، بعد ما أخذنا الثواب هلأ رح فرجيكم website sorry أنا شخصيا عم بتفرج عليه على مسلسلات رمضان 2026، وهو فجر شو. طبعا رح أحط لكم شو اسمه الرابط في ال description، بس كمان في اول comment رح تلاقوه. فهذا ال website amazingly good، ما في ولا اعلان، وهذا الشيء انا اللي حبيته. وفي I think كل المسلسلات من كل البلدان العربية. مثلا أنا حقيقة عم تابع المسلسلات المصرية فلقيت كل شيء، وفي كمان سورية، في لبنانية، I think في كتير كتير عن جد كتير ما شاء الله. ففيكم تجوا لهون وتتفرجوا. لو بدكم أعمل فيديو عن أكتر مسلسل أنا عجبني، بس قولوا لي في ال comments وأنا رح قلكم، لأنه أنا تفرجت خلينا نقول على 6 مسلسلات لهلا، يعني فيني احكي لكم اي اللي عجبني وايون اللي حسيت انهم عادي. بس حقيقة by the way رح بس اتكلم على هذا الشيء، رامز level الوحش ما عجبني ابدا هاي السنة. اصلا انا من سنتين 3 سنين هيك ما صرت ما بحب رامز، فما بعرف، بس تفرجوا عليه بتقدروا تلاقوه هون anyways. فهذا الفيديو تبع اليوم بس حبيت لكم على هذا ال website. لو بدكم website تاني او هذا ال website ما اشتغل ما بعرف، يعني مثلا في website انا مرة عملت عليه فيديو قالوا لي انه ما بيشتغل في الاردن مثلا، فما بعرف هذا ال website I think بيشتغل بكل مكان، بس قالوا لي لو ما اشتغل انا بقدر اشوف لكم website تاني. بس anyways رح اعمل فيديو تاني على website لو لقيته. يلا see you، بس لا تنسوا again هو شهر العبادة، ما شهر لحتى نتفرج فيه على المسلسلات، فعادي اتفرجوا، بس لا تنسوا ربنا، لا تنسوا الاستغفار، الدعاء، etcetera etcetera. Okay حبايبي، يلا خليكم بذمة الله، وبحبكم كتير، و bye.